عندنا نقطتين اساسيات يطلع لك فيها عضلات وجسمك يصير يخبل. النقطة الاولى، لا تخلي واحد يجي يثرم براسك. راح افهمك يعني شنو يثرم براسك. يعني انت عندك تمرين والكابتن مالتك كتب لك تمرين وعلمك عليه، لا تخليه يجي يقول لك: لا، عوف هذا التمرين، سوي هذا التمرين اصح من هذا التمرين. ماكو شيء اصح من هذا التمرين. الكابتن مالتك من كتب لك الكورس افتهم انه عضلتك محتاجه هاي التمرين، سويه، اسمع كلامه حتى تتطور. هاي النقطة الاولى. الثانيه، من تختار الكابتن مالتك اختاريته على اساسيات، انه هذا الكابتن فاهم بهذا المجال، انه هذا الكابتن محترف يقدر يوصلني الى شغلات بجسمي كلش قويه. لا تروح تاخذ الكورس وتناشد وراه يمنى يسرى، شوف لي هذا الكورس يصير عليه. والله العظيم هو مو تيشيرت ولا قميص حتى اشوفه عليك انه حلو او لا. الكورس ينكتب على اساسيات جسمك وحياتك وطولك ووزنك.